الا كنتي حلاق خدام على راسو النهار كامل، هاد الهضرة موجهة ليك انت، حيت كاينين اخطار في هاد الحرفه، كيخدموا في صمت وما كيبانوا حتى كيولي المشكل كبير. واول حاجة كيبدا بها اي حلاق خدمته هي اللي معرضه لاكبر خطر، هما اليدين، حيت هم اول حاجة كتمس الماء، الشامبوان، المواد ديال التنظيف والصباغه. ومع التكرار الجلد كيبدا يضعف، كيتصاب بالجفاف، بحساسيه، تشقق. وبزاف ديال الناس كيتعايشوا مع هذا الشيء بحساب لهم بانه امر عادي، وهو في الحقيقة اول انذار ديال الجسم. باش تحمي يديك، استعمل les gants مناسبة ديال ال nitrile ملي كتخدم بالماء او ب des produits chimiques، واستعملوا شي صابون اللي هو طبيعي محايد على الجلد. نشفوا يدينا مزيان ونديروا كريمة ديال الحماية قبل او بعد الخدمة على حسب الحاجه. اليدين ماشي غير وسيلة ديال الخدمه، اليدين هما راس المال الحقيقي ديال الحلاق، واذا ضعف الجلد كيبدا الخطر كيدخل مع كل خدمه. وما تنساوش ديما ردوا بالكم، صحتكم هي الاساس.